هذا ما توصلنا إليه أعزائي في الدرس السابق. وفي منظمات الفولتية الرافع خافض نتبع نفس الطريقة التي نتبعها في منظمات الفولتية الملفوفة بطريقة الرفعات، وقد استخرجنا عدد لفات الرئيسي 194 لفة. عزيزي، الرافعة ترفع من 130 فولت، ولكي نحسب ما ترفعه من فولتات 220 ناقص 130 يساوي 90 فولت. أعزائي، 90 فولت لا أنصح بتقسيمها على 4 مراحل. إذا شئت قسمها على 6 مراحل في الرافع خافض أو في الرافعة العادية، ولكن على 4 مراحل سيكون كل ملف 30 فولت، وهذا سوف يجعل إرباك في عملية تنظيم الكارت. لذلك أقسمها على 5 مراحل وأستطيع أن أربطها على هذا كارت الجوكر. ف90 تقسيم 5 يساوي 18. انتبه عزيزي، 18 فولت وليس عدد لفات. وفي طريقة الرفعات لا يمكن أن أضرب لفة لكل فولت في الفولتية لأستخرج عدد اللفات كما كنت أستعملها في طريقة التابعة. السبب في ذلك سوف يطول، لا أريد أن أدخل في هذه الأمور. هناك طريقة بسيطة جدا جدا وسهلة أيضا ودقيقة تصل دقتها إلى 99%، النظري مع العملي. أي أنه في هذه الطريقة إذا كانت النتيجة 17 لفة خلاص 17 لفة مثلا، ولنتعلمها معا واتبع معي الخطوات خطوة بخطوة. قد حددنا سابقا أن كل ملف 18 فولت، لأن هذا الملف سوف يعطيني 18 فولت، هذا وهذا 36 وهكذا. أرجو الانتباه عزيزي، عندما يكون الهبوط بالفولتية إلى 130 فولت، ف130 زائد 90 220، فهذا أول رقم يكتب هنا 130. 130 زائد 18 148، وهكذا. أي أن هذه الملفات كلها سوف تعمل، ويكون الخروج من هنا إذا كان الهبوط بالفولتية من 130 إلى 148، وهذه الملفات سوف تعمل ويكون الخروج من هنا إذا كان الهبوط بالفولتية من 148 إلى 166، وهكذا. ويكون الخروج من هنا من 184 إلى 202. هنا أجزائي من 202 إلى 218 تقريبا، ونتحكم نحن بالريلي، ولكني أكتبها 220 عادة. أعزائي، الآن كتابة هذه الأرقام سهلة جدا، وبقي أن أحسب عدد لفات كل كويل على حدة. أعزائي، لنتفق على رموز معينة لنسهل علينا الأمر. هذه هي الفولتية الدخول، أرمز لها بالرمز V1، وهذه هي فولتية الرفعات، أرمز لها بالرمز V2. أما عدد لفات الملف الرئيسي أرمز له بالرمز N1، وعدد لفات ملفات الرفعات أرمز له بالرمز N2. ليكون القانون الذي أعمل عليه كالتالي: عدد لفات ملفات الرفعات يساوي عدد لفات الملف الرئيسي في فولتية الرفعات تقسيم فولتية الدخول. عزيزي، أريد أن أعرف عدد لفات هذه الرفعة. هذه الرفعة عدد لفات الملف الرئيسي 194، أعوض هنا 194، وما تخرجه هذه الرفعة من فولتية 18، وأعوض هنا 18، وفولتية الدخول لهذه الرفعة 202 فولت، وأعوض هنا 202 فولت. أعزائي، بعد تعويض الأرقام كانت النتيجة 17.28% لفة، أي 17 لفة. هذا يعني أن عدد لفات
الرفعة الأولى هي 17 لفة. أعزائي بنفس الطريقة أريد أن أعرف عدد لفات الرفعة الثانية. أعزائي إلى هنا الفولتية 36 فولت الفي 2، وفولتية الدخول 184 الفي 1، وعدد لفات الرئيسي يبقى نفسه، وتكون عدد اللفات 37.9، أي 38 لفة. لكن انتبه حبيبي، إن ال 38 لفة مجموع الرفعتين، نطرح منها 17 لفة يبقى 21 لفة. والآن عزيزي نحسب عدد لفات هذه الرفعة. عزيزي بنفس الطريقة، فولتية الرفعة 54 فولت الفي 2، وفولتية الدخول 166 الفي 1، وعدد لفات الملف الرئيسي ثابت، وتكون النتيجة 63 لفة. مجموع عدد لفات الرفعات الثلاث ناقص 21 ناقص 17 ويساوي 25 لفة. عزيزي هذا يعني عندما يدخل لهذا الملف 166 فولت، أنا أحتاج إلى 54 فولت ليكون 220، وال54 فولت عدد لفاتها 63 لفة. وبنفس الطريقة نحسب عدد لفات الرفعة الرابعة، وبالتعويض يكون الناتج 94 لفة ناقص 25 ناقص 21 ناقص 17 31 لفة. وبنفس الطريقة أيضا وبالتعويض يكون مجموع عدد لفات الرفعات الخمسة 130 لفة ناقص هذه الأرقام يكون عدد لفات الرفعة الأخيرة 41 لفة. عزيزي انتبه إلى نقطتين مهمتين. الأولى، إني لو اتبعت نفس الخطوات التي كنت أتبعها في رافعات الفولتية في طريقة التابات، وكنت أضرب لفة لكل فولت في الفولتية، لكانت النتيجة لدي تقريبا 14 لفة ونص، حتى لو فرضنا 15. هنا الفرق كبير جدا. لهذا قلت لكم في البدء إن هذه الطريقة غير ناجحة. هذه أفضل طريقة وأدق طريقة لحد الآن. أما مجموع عدد اللفات 194 زائد 17 زائد 21 زائد 25 زائد 31 زائد 41 يساوي 329 لفة. وأنا ذكرت لكم في بداية الدروس شرط مهم، أنه يجب أن لا تقل عن 316، وهنا لم تقل عن 316، الرقم قريب. وإن شاء الله في الدرس القادم سوف نتعلم كيف نعرف سمك سلك الملف الثانوي وسمك سلك ملف الرفعات، وأيضا سوف نتعلم كيف نربط الرفعات على الريليات. أيضا إن شاء الله سوف نتعلم كيف نربط الريلي القلاب. وإلى هنا نأتي إلى نهاية درسنا لهذا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله.